لا لا، اللي شغل بالشريطه خلاص، شغل يديروا واش يحبوا كاع طيفين. الله يهديه. يهدينا ويهدي، خاطرش انت قاعد تعاود فيها، كون ما نديش فيكم ما كان نعاود بعد ولا. يا صاحبي يسمى راك عاودتها، شت بلي انت راك تدخل فيا بالعاني ماشي؟ والله غير قصدك. يسمى انت اسمح راك لي. تدخل فيا بالعاني، يسمى انت ت provoquer فيا. اسمح لي، والله غير قصدك، اسمح لي. احشم صاحبي يا خويا احشم. معليش جوز بابا ولا غير جوز يا ودي بالقلب الصافي روح، هذا خسارة عليك بابا يا ودي. معليش معليش، انت ثانيك عندك زوج كيما انا، اسبق normal بابا، خسارة عليك يا صاحبي. احشم يا خويا، على كدي فيها بالعاني. يدي والله ما يدي فيها. يدير شريوك هكا ما كان لا زيد قيسني. صلاة راك الطب. انت راك تعاود فيها ما حبيش تحشم اخويا. الله يهديك. هدرت معاه بالعقليه ما فهم، هدرت معاه بالقباحه ما فهم. شفتهم مرات تهضر معاه هكا. هضر معاه كيما نحب، انت ما تهدرش معايا. معاه كيما تحب. روح. صاحبي هذا مرقاه له ربي. اديس. صاحبي هذا مرقاه له ربي. وانت راك تشوف فيه في الناس يقاسني، هو غلط هدرت معاه، ما تدخلش روحك، انت ما تدخلش روحك، اسكت صاحبي يرحم بابك اسكت. هضر معاه بهذه la façon. نهضر معاه كيما نحب وانت نهضر معاه كيما تحب. تش معانا كيما تحب صاحبي. صاحبك تاخذ تهدر، اسكت صاحبي خلاص. يا ودي normal بابا خسر عليه. سكت سيدهم، سكت سيدهم. الله يحفظك. سيدهم يا عم كيما انا كيما. والله غير فات على روح الله يحفظك. يا ودي والله غير جوز بابا، حلفت لك خسارة عليك جوز قبلي روح بابا. يا ودي خسارة عليك صاحبي احشم خلاص، برققت هذوك راسك كثرت على ما والصاوة. لا لا، اللي شغل بالشريطة خلاص، شغل يديروا واش يحبوا كاع طيفين. الله يهديك. يهدينا ويهدي، خاطرش انت قاعد تعاود فيها، كون ما نديش فيكم ما كان نعاود بعد ولا. خليه صاحبي واش بك يا خويا، واش بك؟ يا ودي قاسني هو مهما كان مريض، مهما كان مريض يا خويا اتقي الله في نفسك، مهما كان مريض، مهما كان مريض يا خويا اتقي الله في نفسك. ما عرفتش احشم، شوف يا خويا. يا خويا مريض، مريض يا خويا. كاع حنا مراض، كاع مراض ولا غير كاع رانا مراض. نعلم بليز خلينا من هذيك الكلمة كاع مراض. شو يا خي زيد ماشي بابا كوت. نوض ترفدو يا خويا، نعلم بليز واش بيه؟ قصتك انا ما درت لك والو. وما انا ما قلت لك والو، ني نهضر معاك كي قصدني نهضر معاك، وما كان لا زيد تعاود قيسني. انا روحي ماش نجم نطبع فيها. ماشي تقول راني في الشريطه ما يديروا لي والو، غير دنيها للي. مادام دنيها ما كانت ما تجيش موراها. الله يهديك وش بيك؟ ساعة يا عمو قاعد يتعمد عليها، نشريها بمليون وهو قاعد يضرب فيها. يا ودي ماشي قصدي تعمدت عليها ومازال تجيب وديه ليا يا خويا. يا كان يهضر معاك. يا عمو راه يقيس فينا قاعد غير يعاود فيها. يا ودي. يا ودي لا لا ماشي هكا، ما تقول لي لا لا ودي لا والو، هذا يا هذا ديرو فوق كتفك رفدو ودي، هذا ديرو فوق كتفك رفدو ودي، نسبق فيه هو الاول نجوزو وخليه يروح. بصح ماشي معناتها بالشريطه تشغلهم. يا ودي عندك ما تهضرش هذه الكلمة يا خويا، ما تهضرهاش. بصح ماشي معناتها بالشريطه تشغلهم. يا ودي عندك ما تهضرش هذه الكلمة يا خويا، ما تهضرهاش هذه الكلمة، ما تهضرهاش تاك بصحتك. احمد ربي ولا غير ما انا مريض كيما هو صاحبي. هذه احمد ربي على النعمة هذه، ولا غير احمد ربي. معليش عمو ما صرا والو. لا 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 ماشي هكا. ما قصتكش بالعاني، انا قصت انا روحي ماش نجم نطبع فيها. ما حنا رواحنا ماناش نجمو نطبعوا فيها، رانا نحتموا فيها بالسيف. شي غير انت. الله يهديه. يهدينا ويهدي. الله ينورك. هادي صاحبي نتوما قاعد تحبوا زعما تطيحوها الاخر، ما كاش من هذه. اسمع اسمع، دوك نهضروا معاك تبا خشانه ولا شاك تحوس؟ بصح هو راه يتعمد كاين اللي فيها. غلبك، كاين اللي مرقدك. يا ودي مع النسكوتي. حشم على روحك، سيد معاه بنته ومرته، ما تحشمش تشوك لك التليفون داخل فمك، ما تحشمش تشوك لك التليفون داخل فمك، يعجبك الحال، يعجبك الحال. لا لا. يا هكذا يخزروا فينا الناس. بصح هو تعمد عليها بصح. تربى ريا عاقل. او احشم على روحك. معليش الله يحفظك. التليفون داخل فمك. الله يحفظك. انا وهذا على ما تقولوش الله يحفظك، انا وهذا على ما تقولوش الله يحفظك. ها لي راهي تلعب. راني شاريها بدراهم، صارفه دراهم باش قاسني. اديداس وش الخير هو هكايا تهضر على الاديداس. اديداس تهضر عليها مليون. احسب له، احسب له خويا. لا اله الا الله محمد رسول. بصح جوزني قبله يا كان راني قبله صح. والله كي شافني جوزني. هكا normal. والله الله يهديك، عطاش هو اللي لحقني مش انا اللي لحقته. خلاص هو يلحقك هذا يلحقك. السلام عليكم. سلام. كانت تجربه اجتماعيه. الله ينورك. لا والله غير جابني ما نخرجش عليك، كنت نخزر فيه ملهي، نخزر عيالي قلبي كاع، والله غير عيالي. لا كاع ما عجبناش وني الحال، نشوف كاع لهنا ما اديداس عجبهمش الحال، منا. ما عجبهمش الحال. كنا نشوفوكم يعني كنتوا كاع خلاص ما بصح الوحيد اللي واحد كيما هذا خلاص، تشوفي واحد شوفونا يحقر واحد هكا. كيما هذا واش ما وزيد يقول لي الاديداس، انا اديداس مليون تقول لي المليون هذه. ما نحملش، انا ما نحملش. يعني الانسان كي يكون محقور يتشوفها. عندي زوج زمات تحت الحقره هذه. donc حسيت به. حسيت له كي شتو جاي لي، انا حنقول له كاع انا حنعاود له، قلت له روح نقول له طلب السباح منه باش يجي يطلب مني السباح، خاطر هو اللي قلبه راهو شغل من داخل. نحس بالقلق، بنادم كي يتقلق حاجة عظيمة عند ربي.